تسترف يكون الناي جوجل تمس جوجل زخدي وانجلنا تمس جوجل زخدي وجنኛ مثلا زخونه جوجل ዝተለጠፈ تمس جوجل زخدي እዩ ናይ ጉጅለ ተለኣኣኽ ኮይኑ ናይ ሓደ ጉጅለ መፈጸም ዝኾነ مش ዝኾነ ጉጅለ ኮይድስ ናይ ጉጅለ ናይ ሓደ ጉጅለ መሳሪሕ ምስ ዝኾነ ጉጅለ ናብ ጥዒ ቦታ ተዝኸድካ ጽቡቕ እዩ ነይሩ ወላ ናይ ሓደ ጉጅለ ኮይድስ ናብ ጥዒ ቦታ ተዝኸይድ ወይን ወርዒ ተዝኸይድ ወይን ኣስገደ ተዝኸይድ ምኽንያት ምኾነ ናብብን ኣፍቲ ጀኖሳይድ ፈጸመልና ኮይድስ ምስ ሓደ ጉጅለ ኮይኖም ከምዚ ስለ ዝገበሩ ከምዚ ዝገብር እዩ ኣብዚ ኸኣወ ዘንጭብጭብ ኸኣኒ ኣብዚ ብስሮይ ተሸማቑ ኣብ ህዝቢ ኣትኹም ከም ድላይኩም ክትዛረቡ ከም ድላይኩም ክትምህሩ ከም ድላይኩም ሓሳብኩም ክትገልጹ ኣብዚ ምሽ መቃቐየድ ዋይ ንሓቂ ደሞ ፍራሕለ ኣብ ዝኾነ ቀበሌ ዝኾነ ቦታ ተስብ ከባቢያውነት ተስብ ተደናጊሩ ህዝቢ ዕርየ መደናጊሮሞ ንስኹም ሰራዊት ሒዝኩም ከምዚ ትገብሩና ኢኹም ናይ ሓደ ጉጅለ ናይ TPLF ከምዚ ኢኹም መሳርሒ ኢኹም ግዛዕ ምንታይ ኢኹም ክብለኩም ይኽእል እዩ ከመይ ጌርካ ተርድኦ እዩ ከመይ ጌርካ ትረዳእ እዩ ኣረሰሉ ሕቶ እኮ ዝኾነ ሽግር ክህልዎ ይኽእል እዩ ልዕሊ ናብ ጸላእትና ጸጋጋዕ ሽግር ግን የሉ ካልእ ተረፈስ ካብ ህዝብና ክንመሃር ካብ ህዝብና ክንምከር ምስ ህዝብና ክንማየጥ ህዝብና ክንሰምዕ ህዝቢ ዝበልካ በለና ኢልና ምስ ህዝቢ ዘለና ሰባት ኢና ስለዚ እዚ ናይ ጸጥታ ሽግር ኮይኑ ዘሎ ናብ ህዝቢ ኣቲኻ ከምድላይካ ንህዝቢ ንኸይተርድእ እዚ ሓደ ሽግር እዩ ንሕና ኣብዚ ክልላዊ መድረኽ ዝተሳተፍና ላዕለዎት ኣመራርሓ ትግራይ በዓል 11 ነጥቢ ቅዋም ኣውፂና ኣለና መግለጽ ቅዋም ሓደ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሰላም ካብ ዘለዎ ጽኑዕ መትከል ብምብጋስ ጸገማቱ ብሰላምን ብውዕሊ ፕሪቶርያን ክፈትሕ ተደጋገምቲ ሕቶታት ክቐርብ ጸኒሑን ኣሎን ይኹን እምበር ነዚ ሕቶ ቅኑዕን ልባውን መልሲ ኣብ ክንዲ መሃል ብመዳይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንኹሎም ሕቶታትን ጸገማትን ህዝቢ ብሸርሕን ተንኮልን ከምኡን ብሓይሊ ብረት ንምዕፋንን ንምጭፍላቕን ዝግበር ምንቅስቓስ ቀፂሉ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ሓደጋ ብሄራዊ ሃለዋትን ድሕንነትን እንጸላልዩ ኣሎ ፈለማን ፖለቲካዊ ጸገም ፖለቲካዊ ፍታሕ ማህበር ተፈጥራዊ ሰብኣውን ሕገ መንግስታውን ሕቶታት ንዘቕርብን ህዝባዊ ዕላማ ሒዝን ዝቃለስን ህዝቢ بحيل براتن تكنولوجين معفانن مشفلاقن كم زي كعال كاو حلف تمرت توسيدو حزون وعلى بريتوريا كتجبر دقيمنا تصاوعت نقر بمقتصال نحنا بز مدرسة تساتفنا لعلو تم مرارح خللنا بوفر بهرا وحدنت تسيمة استراتيجية وعقمتات مختنا زبرهن زنقن تجوارات بمفصام بهرا وحلواتن دحننتن هزبنا ببقعات من الرجاج زخل كلما دايم الدلاو كم من جبر والسنة لنا كلتها بيراو حد نتز تجراي من كلهم عوضاتنا أي سلاز خانوني صلاتي بليونات بجت تفسيسهم حد نتزونا نمزرق بعتب الصرح زلوا سلاز خانة نز منش بيراو عوضنا زخانة بيراو حد نتنا نمزرق نزقبورو كبايا ومن العلاتن دحراتاتن بعتب كمنك على سومن كم زين عقا سومن بمرقاز بيراو حد نتنا عم ختنا استلمد وسانو تاروخ تصاوت بوفر بيراو حد نت كوانا زدد له كل صراح كنا تقبر نرقاز أبز مداي زتفلي بوليتيكا مرقز زلوهم قندما أمو حاس حالواتن دحننتن ህዝብ ትግራይ ትኩረት ገይሮም ምስ ዝሰርሑ ዓቅምታት መኸተና ዝኾኑ ፖለቲካ ውድባት ሓበራዊ ፎረም ብምጥያሽ ብሓባር ክንሰርሕ እናገለጽና ካብዚ ሓሊፉ ብሽም ፖለቲካዊ ኣፈላላይ ሃለዋትን ድሕንነትን ህዝብ ትግራይ
نواقع عداقا نزقرون نزقودون وفرتات دماء سرعات كحزون تحتات تنت كالراقاقصن بصنعات كمن نسرح قال نعتو سلسته ودبنا حواحد بسال لازي يتحلل قال سأوالاتون هزبنا بدقن وشتن بمنبار كابس تدقسلو طفعات مبتتان أمبال 14 ودوا قوايو كدحن كيلي ماخل بوليتيكا والشخال تقراينا خوينون تباتاتينوم زنور استراتيجيكا وعاقبتات تقراينا حادنوتهم نخطانا خورو عبيت سعرتات يكايدالو ودبنا هزبنا قطيمو زول حدقه هلونا بديه خوصنا بقصال بهاغتاتو سغاغر تاريخاوي مورالاون حقاون قبوء مئنتان كفصم ودبنا نمصراين نمطنخارن كوانا تثبيت زغبر قالسي كم نغبر قال نعتو 4 سراويتنا أردن والتان مختنا وحسالواتنا ندحننتناني نزي سراويت نمطنخار بعتوب كم نسرح نارغاغصنا نزي وحس تقراينا زخون السراويتنا أمرارحو بمبتان بيلكا حزبنا ناب حدقا نمئتاو باستفلالي منقدتات نزكايد وفرتات علمه كابز علت جمير دو كبلنا تحساسبنا نزي سغيرو نزقصل وفرت علمه سرعات تحتاتنتن كراغاغصلو كم نسرح قال نعتو حمشته بسالنا كلهم استراتيجيكا عقمتاتنا بفلاي دما بزي يحلل قال سهزبنا جزيام محدار تግራይ ካብቲ መሳርሒ ጸላእ ኮይኑ ይብትነና ዝነበረ ጠላም ጉጅለት ተላቂቁ ከም በሐድሽ ተማዓራሪ ነዚ ስዒው እዚ ውዳበ ብሔራዊ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ንኸረጋግጽ ዝቃለሱ ሓይልታት ዝዕብልልዎ ውዳበ ኮይናሎ ስለዝኾነ ግዝያም ምሕዳር ዝያዳ ክጠናኸር መደባቱ ካብ ላዕሊ ክሳብ ታሕቲ ብምንባብ ብምትእስሳር ንምፍጻም ዘኽእሎ ስራሕቲ ብዕቱብ ከም እንሰርሕ እናረጋግጽና كرمتا مدباتنا أو هوا قلقالوتن مدبات جزيام محدارنا بقنيت بيهراو هلونا نمرققات روحاتات تقراي كمرحن كفتصومن والسنال لنا شدشته حزب تقراي لعلو قطرو تاريخ الناصر حزمته زتودبه حزب سلازخونه نزي حزب زنقاسقسو حزباو دابتات سلازلووني نزونيو صلاتنا أم مفراس ودابتاتنا تخرط غيرهم كسرح تصنحن زلون سلازخونه بوجنا نظام شخالن أردن بيراو حلواتنا من شتن كارنا زخون ودابتاتنا نمتنخار قريتنا 5 تلعلنا بمرققات قبل على سكاب تحتي أوش تعدي يكونوا وطا زلهم دق تقراي ودابتاتكم زيادة تتناخرون بمنفس موحس حلواتن دحننتن حزبنا زيادة كتدالون صاوعتنا نقرر شوعاته أما خدت تقراي أوش تعدن وطعن زركو سرعة زي سرعة تكالات ميديان سمويا ميديان سمويا كينت حزبنا تصنيع بحران جننة مكيتو حلواتن دحننتون كالرقاقص زي تكا بورق قلم زحاف تاريخ تصريحي حزو الناس تاريخاو قدلي أتانا خيرام زقصالو تكالاتن سمويا ميديا كمون سمويا سنت بلو دحر مفرام وعلى بريتوريا بفلايف تكالات ميديان سمويا ميديان زنبر بهراو عقمي ناو حدقا زاتو خوينو لعلزقن أنصار بهراو حلواتنا دحننتنا نستسلفون نهزبنا مختنا نزقود تقوارات نتفتصومن صانحامي إذا تقوار حزي ملك كحز جدن أبزول المدرخ علنا سلازخونون ميدياتاتنا سمويا ميديانا نعوتنا تزوا مختنا كوعلو بوجنا قبونا خمن نفصم قالنا أتنا أوش تعدي يكونوا وطأ تركوا تكالاتن سمويا ميديان كوميونيكيشن اندما تقباراتكم نمرققات حلواتن دحننتن حزبنا بزوحس أقباب كتم عراريو أمو حس حلواتن دحننتن حزبنا الشخيلكم كتقالسو صنحكم دما حزون قالسكم أتانا خيركم كتقصلو صاوعتنا نقرب شمانته حزون السلام كرزلنا صنع متكل بمبقاس مس كلهم حزبتات بفلاي دما مس غراوتنا زخون حزب محرا عفارن السودانن كومو دما تجمير زولو ركب سلام حزبتات تግራይን ኤርትራን زياده تناخر كم ندقفو نرغاغز
تشعنت أبز تاريخاون وسانن مدرك كوينا منجست إثيوبيا استراتيجية متكل سلام هزت جراي بمردع حزون سلامن حتى بوليتيكا فتحان قرق خون وعلى بريتوريا كتجبر حق منجستا ولا علاونتنا خرجا جسن استسددون استفانا قولن وجنتنا مسوحس الطعمن من محدارهم كملسو نصوع عسرته محبرسب عالم هزت جراي زقروا زلقون عن فتحاون حتى سمعن وعلى بريتوريا كتجبر سقط مجبر مالت أبزها جرن زوان وحس سلام اسم الرجعات التأساسير كريئو نصوع عسرت حدا أموداتها نحن على علوة مرار حتى جراي كلهم استراتيجية عقمتاتنا بمتحوارن بمدلاون سقاي حزبنا خحصر كابز قط يموزول لحدا جا بهراو هلاون دحننة وصيو نابقت على وحسن رهون بهجتاتو السجاجر ناي مجوار حجاو تاريخاون مورالاون قبو خمس تسكمنا نأمن سلاز خنون بز أوجنا يزلنا وفر بهراو حدنت بهراو هلوات دحننة هزنا نمرقات ليتن كترن بصنعة ججننة كمن قالس قال نعتو بهراو حدنت نموحس بهراو هلاون دحننة تجراي زل علماء وزخرن كبرن نسمعتاتنا كل تبقى قومين كل تشحن عصرت شوعتن عامة مرد مقالة قبل علينا حزون داق ماي جينوسايد زين صار له غنودات فتير له حزون داق ماي جينوسايد ينصلال له مالتي انصلالينا له حزون حزب تግራይ ዳግም ከብርስ ዝንቀሳቀሰሉ ሁነታት ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ማለት እዩ ስለዚህ ኣብዚ እዋን እዚ ጸላእትና ዝገብርዎ ዘለው በብዙሕ መንገድን ህዝብ ትግራይ ከሰኩኑ ይጽዕረለው ሓደ ሓድነትና ንምልሕላሕ እዩ መጀመርያ ዝሰርሕዎ ስራሕ እንታይ እዩ ትውዕል ፕሪቶሪያውን ከይትግበር ገይሮም كيفتسم غيرهم كم مجموعون أمينهم ولا يتقبلون وفايلهم نوعلهم مدلاهم نمجوارن جزئين مجزأني نيرو كم مجموعة جميرو حسرت عمتهم زي كتجواري خليو يتجواري فتسمي مالته يكونن يلهم قديس أميم أو كيدون نعنا ترح يوم عدكهم فتح زول نمبر نساتهم زفتسمو حنت نجريلا كجورو وزنورهم لو علاونتنا كخبرو نيروهم مريتنا خملس نيروهم تمزابلتنا نابوتهم وحس كوينو دحننتهم كملس نيروهم أب تحت صلاة يزر الحزبنا حراق وص نيروهم عطوات صلاة من محدار صلاة كفرس نيروهم مريت وريروم حزم زر لو سفرتي كوص نيروهم زيتك كايد نيروهم زي بمولو حنت استتكبرت يلان زتتغورت أتا سيرفيس ترحيا ناي بانكي ناي ترانسبورت ناي تيلي ناي مبراتي أساد ما جنزب حال ولا جنزب كولا مالتي سلازو على بريتوريا خي تكبر كعنكافي غير مجمرة قصيلو ونا غوني حدنت حزب تግራይ ንምብታን ይሰሪዑ حدنت حزب تግራይ ንምብታን قدم كله ውድው حات ንክግማዕ ዓብይ ተራይ ተጻዊቱ ምስ ኣብ ውሽጥና ዝነበረ ሓይሊ ተሻሪኹ ብዙሕ ይሰሪዑ ብዙሕ ሰሪሑ ብናይ ህዝብ ትግራይን ካድረን ኣባልን ህወሓት በርዒን እዩ ቀፂሉ ኣብ ህዝብ ትግራይ ብኸባቢ ክከፋፈል ብዓልየት ክከፋፈል ብዝተፈላለየ መንገዲ ኣፈላላይ ክፈጥር ሓድነቱ ክልሕልሕ እዮም ሰሪሖም ብሳልሳይ ደረጃ ኣብ ሰራዊት ክፈርስ ካብ ውሽጡ ዝተፈላለዩ ቅሬታታት ዘለዎም عفار حرام ريت دو تسلمت دو نا أكبة نعتقة جنزب نفسه ننو على خدامي الناس ريحو مالتي زيهم الناس رح تصنيحو موداتو تداخل موميم حدنتهم لحلح إيو حزن عيكم كتنا يقولون عقمي ولهم نوزول اللقوان انتهينا مقوار آتيو داقما الجنوسايد كايد الكمية بتكنولوجي خطفة كمية كم زي جبركم ينابله بالدبابي نام فكر زاتور لخونتات الله مالتي حزي نعنا نمدفع
ሰፊሕ ከፈካራታትን ምንቅስቃሳትን እዩ ዝገብር ዘሎ ስለዚ ነዚ ሁነታት እዚ ከም ዝገብር ከሎ ህዝብና ድማ ድሕንነቱ ሃለዋቱ ንምርግጋጽ ዝንቀሳቀሰሉ ዝሰርሐሉ ኩነታት ኣሎ ካብዚ ተበጊስና እንድሕርዳ ጸላእትና ኣብ ልዕልና ጀኖሳይድ ንምፍጻም ይንቀሳቀሱ ሃልዮም ደጊሞም ነታ ዝተረፈቶም ክምሉኡ ይንቀሳቀሱ እንተልዮም ንሕና እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና ንምንታይ እዮም ከዚ ሓሲቦም እዚ ዝሓሰበሉ ምኽንያት ደኺሞም እዮም ስለ ዝበሉ እዮም ሓድነቶም ላሕልሒ ስለ ዝበሉ እዮም ሰራዊቶም ተዳኺሙ እዩ ስለ ዝበሉ እዮም ቅድሚ ሕዚ እንታይ ጨፍጨፋ ከም ዘውፅሑልና ንፈልጥ ኢና ሕዚ ድማ ካብኡ ዝገደደ ከምቲ ናይ ቀደም ከይመስለኩም ሕዚ ናይ መወዳእታ እያ ኢሎም እዮም ዝፍክሩ ዘለዉ ስለዚ እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና ድሕር ከምዚ ኮይኑ እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና ከመይ ኢና ክንከይድ ዘለና ዝብል ነገር ምርኣዩ ኣድላይ እዩ እቲ ሓደ ዓብዪ ነገር እቲ ዋና ናይ ተቓልዓይነትና ሃና እንታይ እዩ ብሄራዊ ሓድነትና ስለ ዝለሓልሐ እዩ ሓድነትና ስለ ዝለሓልሐ ኣብ መንጎና ዝተፈላለየ ሽግር ይፈጥሩ ስለ ዘለዉ እዮም ትንዕ ዝብሉና ዘለዉ ስለዚ ብሄራዊ ሓድነትና ኣጠናኺርና ህልውናናን ሓድነትናን ህልውናናን ድሕንነትናን ክነረጋግፅ ኣለና ማለት እዩ